وعلى دلعونا، على دلعونا، وراحوا الحبايب ما ودعونا. وسلمى والقرآن عيب عليكي، روحي البسي بنطلون بيجامتك، روحي. والله ماني رايحة. الله يرحمها لأمي، والله تكون طيبة ما خلتك لبستيه لهاللبس. شحاري على هالجيل الطالع، اللي بيشوفك بيقول عننا بخيلين. والله أبخل منكن ما في. شحاري شو طلبتي وما اشترينا لك هو؟ قلت لك اشتروا لي بارودة صيد، ما كنتوا تشتروا لي. والله يا عمي أبقى ناقصك غير البارودة. شو بالبارودة؟ اشتغل اشتغل، خليك بشغلك. وعلى دلعونا، وعلى دلعونا، وراحوا الحبايب ما ودعونا، وراحوا الحبايب ما ودعونا. أعوذ بالله. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. شو شايفكن رجعتوا؟ أنا فاهم شعوركم وحزنكم. إيه، نحن بعد دراسة طويلة ودقيقة للمشروع تبين لنا إنه مرور خط الترين من هون بيوفر مصاري كتير على الدولة. الحقيقة يا جدي آسف إلك إنه لازم تتركوا البيت. كل شي في بيوت، بتهدوا غير بيتنا. فاز، أعطيني إصبعك لشوف. سلمى، روح على الدكان اشتري لنا حبل لحتى نضب الأغراض. ما جاء على بالك تترك البيت، ما هيك؟ قومي قومي لقلك، قومي. تتذكري لما دخلنا عرسان على هالبيت؟ جدي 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 جدي. الله يرحمك يا ابو اسماعيل، والله لو كنت عايش وشفت لابو سلمى ما يطلع فيني هيك لقلعت لعيوني. يا عمي لا اله الا الله، يا عالم يا هون، تعالوا شوفوا، لك تعالوا اسمعوا، تنشو تارك العلم والدراسة ولا عقلي الزعرنه، هذا ناقصني والله، ولك انا بدوس على رقبتك ولك، ولك عينك كثير اهل المسؤولية ها؟ هلي، لك يخرب بيته لسنتر، لك قدر الوضع، لك حسبي حالتي، والبي عم يركض تحت القصف والضرب تيأمننا لك مثلك اللي عم ناكلك، الله جعل زقوم ان شاء الله، العم بعيونك نحن، لك طلع بحالتك، ولك صرت قد الجحش، ما حفظت جدول الضرب؟ اي بالله قد الجحش، والله ما شاطر الا بالكذبه، اتركه يكذب هو لها. يا ست خديجة يا ست خديجة يا عمي لو سمحتي مليون مرة قلت لك ما تقاطعيني. لكن يا عمي لكن تعال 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 لساني، تعال تعال، حضرتك بتجي لي بشهرين مرة شو فارقة معك؟ الله يلعن ابو هالعيشة، تعال تعال لساني والله تفسخ حالي كرمالك، والله تفسخ حالي كرمالك، والله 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 تفسخ حالي، هلا خلق بدي بفسخ حالي، الله يقصف عمري. صبرا جميل وبالله المستعان. ولك شو يعني ولك؟ شو يعني؟ ولك جدول الضرب شيء مقدس وجوهري ولك؟ رد وراي ولا حقي. 6 ب 7 42. 6 ب 7 42. 7 ب 7 49. 7 ب 7 49. 7 ب 8 ب 56. 7 ب 8 ب 56. 7 ب 9 63. 7 ب 9. اجت سلمى. ربي الهم الصبر. سويت معك شو بحياتي أذنبت معك. بس يا بنتي بس، حاجة تبكي. الله يلعن بي الترينات. بالله معك حق، ما كان ناقصنا غير الترينات والله يا عمي. الله يرحم اللي بيك وامه، بالله ارتاحوا من شوفة الترينات. بالله كيف المطر؟ بالله هالمطر كويس. الله يلعن ابو الترينات، حضيتها يخربوها لبيوتنا بهالترينة. بسلامة راسك خيي ابو سلمى. الله يسلم راسك. العوض بسلامتكم ان شاء الله. الله يسلمك ويخلي اولادك. الله يسلمك. العوض بسلامتكم يا اخوان. الله يسلم راسك. البقية بحياتكم جميعا ان شاء الله. الفاتحة على روح لو سمحتوا. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يرحمين ويرحم مواتكم جميعا يا اخوان. الله يرحم مواتك ويرحم مواتكم جميعا. خيي ابو غسان، كيف الوضع بالجبهة؟ مستتب. إيه الحمد لله. وان شاء الله عندنا مدافع بازوكا بتكفي. الحمد لله. ايه الحمد لله، الحمد لله. والله بيقولوا مدافع البازوكا قوية. الله يلعن ابو الترينات. عجبك يا ابو غسان؟ والقرآن تيخربوا لرزقنا. وشو فينا نساوي؟ بدن يبنوه، يعني بدن يبنوه. طيب ما لازم نقدم عريضة؟ بالله تقدم مليون عريضة بدن يبنوه. يلا العمر لكم يا اخوان. بكير خيي ابو غسان. الله يرحمني يا خيي ابو سلمى، بالله مضطر اليوم سافر على الجبهة ضروري. الله ينصركن وياخذ بيدكن يا رب. تسلم. يلا ام غسان يلا. يلا بخاطرك، الله يعوضنا سلامتك. الله معك يا ام غسان، مع السلامة. يا خيي ابو غسان، هلا بدك تدبر لنا شي واسطة بالشام مشان ما ياخذوا لنا اراضينا بالترين. لك اسماعيل، يا اسماعيل، يا اسماعيل، ولا اسماعيل، ولا اسماعيل، يا اسماعيل، ولا اسماعيل، يا اسماعيل. اكبر اكبر بشارة. شو؟ زير. خلصت مأذونية ابوك؟ خلصت، بس ما حزرت. نجحت بجد ضرب. الهي تضربك ضرب، رجعت سلمى على الضيعة في الدار. بزمتك؟ ايه بزمتك. ولك يا عيني الله، يا عيني الله، ولك يا عيني الله تكني، ولك اتركني بدي قوس، بدي قوس. ولك وين البارودي؟ وين البارودي؟ وين البارودي؟ ليك بعد بعد بعد. الله يلعن ابو هالبارود يا عمي، والله رطبوا المطار. حاري ولك ابني لشوفها. والله ما تفرج على البقرة. شو حال البقرة؟ والله ما حالها شيء. الله لا يكملوا لعقلها، يعني عمرك ما شفتها للبقرة؟ نام نام. بالله ما جايني نوم. ليكي بالله ميت من حزني على ستة وجدة لسلمى. بالله عيب عليك، كنت لازم تروح تعزيهن. اي والله معك حق، كان لازم روح وعزيهي. خير وين متيسع؟ والله رايح عزيهي. شحاري هلا؟ اي والله هلا. بيكونوا نعمة. والله فيقي. الله يرحمه لبيع، والله لو كان عايش ما كان خلاك تروح تعزيهن بنص الليل. يا اخي والله كان خلاني انا ولو العامة. شحاري على هالخلفي. شباب، ليك ولا بتروح معي تناسية لسلمى. هلا ليك بكرة. طبعا بكرة. بدك عازم بكرة. اي والله عمي معك حق. اي والله. طيب يلا تصبح على خير. مع السلامة. اسمعي. الله. صرني شوي جاي لعندك. يلا. ولك شبك؟ معك سيجارة؟ والله هون ما معي، بس بدها تفيد بدك. دخيلك والله خرمة. تعال معي. يسقط جدول الضرب. الله يلعن ابو جدول الضرب. الله يلعن ابو جدول الضرب. هي على جدول الضرب. الله يلعن ابو جدول الضرب. هي على جدول الضرب. الله يلعن ابو جدول الضرب. الله يلعن ابو اللي اخترع جدول الضرب. هي على جدول الضرب. الله يلعن ابو جدول الضرب. هي على جدول الضرب. الله يلعن ابو جدول الضرب. هي على جدول الضرب. الله يلعن ابو اللي اخترع جدول الضرب. هي على جدول الضرب. الله يلعن ابو اللي اخترع جدول الضرب. الله يلعن ابو اللي اخترع جدول الضرب. يلعن ابو جدول الضرب. يسقط جدول الضرب. فوق على جدول الضرب. يلعن ابو جدول الضرب. يسقط جدول الضرب. فوق على جدول الضرب. يلعن ابو جدول الضرب. يسقط جدول الضرب. بس سبع جدول ضرب يا ابن الكلاب، بس سبع جدول ضرب يا حيوان. فرجيني مش تحتك. اندار اندار. إلهي تقبرني، إلهي تقبرني حيوان كلب، إلهي تقبرني. قوم قوم اطلع لبرا تشوف، قوم ولا تدخلك جهنم الحمراء. والله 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 عامل البت مثل الششمة، عامل البت مثل الششمة يا نجس. انت لازم تنام مثل البقر، مثل البقر، مثل البقر. إلهي تقبرني يا إلهي. كل ليلة الحفلة، كل ليلة الحفلة، كل ليلة الحفلة. والله تمسخ حالي، والله تمسخ حالي كرمالكن، والله والله والله. كله مني. شو بيعرفنا؟ وش بك؟ لك قوم يا ابني قوم. ولك قايم قايم، شو صوتك صار مثل صوت امي؟ شو بيعرفنا؟ سلمى بتاكل برتقان يا عيني، ولك الله جعله صحة. قوم يا ابني قوم. ولك قايم قايم وعامة. قوم يا ابني قوم. ولك قايم قايم تحت وزني بداني العمى. بالله عيب عليك، الله يرحمه لبيا، والله لو كان عايش ما كان خلاك تتمزرط علي هيك. تفو، الله يلعنك على هالخلفي. عجبك هيك؟ هي بليتيني بالمي، انبسطي. انبسطت الحمد لله يا عمي. ولا ولك الله لا يعطيك العافية، ولك شو ما تسوي عندك على بكرة الصبح، ها؟ عمى. هلا قفتك تقلي عشو كل هالجعي. سخموا لهالوش. لك يا اخي ليش شو بتضل بتشيخ تحتها؟ ست بوزك ولا؟ والله مناقصني الا انت. اوعى توسخ ثيابكن ها، دير بالك على اخواتك. سامع؟ سامع سامع. كنا كمان اسرعي، كبرت ايدك. اسمع اسمع، شو اجت سلمى؟ وينها؟ هيك. هلق قولتك سلمى بتحبنا؟ بالله ما عندي علم. ما عندك علم، وانت بتحبنا؟ والله بحبك قد عيوني. والله معناتها بتقوم تنزل لعند سلمى هلق هلق وبتقلها انه اسماعيل بيعبدك عبادي. قلها بالله ما ينام الليل، بيضل بفكر فيك. وقلها والله كل يوم ما يألف لك 1000 موال. وقلها بالله عينين على باله انك تتجوزي. قوم حبيبي قوم. يا اخي انزل انت قلها. ابي حسين بس شوفها بحس بهيك لساني مدري كيف، لساني صار ببطني. قوم الله يخليك قوم. دير بالك يا بو. مرحبا سلمى. اهلين غسان، بدك شيء؟ بيسلم عليك اسماعيل كثير كثير وبيقول لي هو بيعبدك عباده، وبيقول لي عم بيفكر فيك بالليل وبالنهار، والله وعم بيألف لك 100 موال. كمان جاي على باله تتجوزيه. ما قال لك غير هيك؟ والله ما قال لي غير هيك. روح قل له بتقول لك سلمى بس هيك. ايه شو قالت لك؟ قال لك بس هيك. شو يعني؟ ايش بيعرفنا؟ عيب. قل لي شو قلت لها؟ قلت لها مثل ما قلت لها. ايه وقل لي مثل ما قلت لها. قلت لها بيسلم عليك الاخ اسماعيل كثير وانه هو بيعبدك عباده. ولك عيني انت ما اشطرك. ايه قلت لها عم بيفكر فيك بالليل وبالنهار، والله عم بيألف لك 100 موال. 100؟ انا قلت لك 100؟ ولك بتصحي انا بوساك 100؟ ولك انا قلت لك 1000، ولك 1000، ولك الهي يطلع شو انك بغل. زين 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 قل لها 1000. يا اخي روح انت قل لها. الله يخليك بترجاك زين قل لها 1000. لا تنساها 1000 موال. حافظ شي موال من هالمواويل؟ لا والله. ايه روح قل له بتقول لك سلمى لحتى تحفظني شي موال من مواويلك. ايه شو قالت لك؟ تضرب منك إلا والله خزق بنطلوني. ما قلت لي شو قالت لك؟ بتقول لك لحتى تحافظني شي موال من موالاتك. رد خلفي. مي جنو يا مي جنو يا مي جنو. شو بك؟ كيف بعرفها؟ لك بعرف تعرفها بس مشان النغمة، مشان تحفظ النغمة. رد خلفي. مي جنو يا مي جنو يا مي جنو. مي جنو يا مي جنو يا مي جنو. عيونك وصدرك عيشوا أمواتنا. عيونك وصدرك عيشوا أمواتنا. روح قل له بتقول لك سلمى الله لا يطيب عيشك، والله يلعنك ويلعن هيك مواويل. وقل له كمان الله يكبر عقلك قد ما هو منخارك كبير. بتقول لك الله لا يطيب عيشك، الله يلعنك ويلعن هيك مواويل، الله يكبر عقلك قد ما هو منخارك كبير. تضرب منك إلها. كيف؟ لك أنا بقى قادرة أتحملها، لعمى في عيونه سواها للفرشة مثل الششمة. أخي خذوا عند شي دكتور بلكي الله بيقصف لي عمره. ولك اشتهيت شي مرة اجي مأذوني ولاقيك بالبيت. قلت شو حالك؟ وين كنتوا مع مين ولا؟ قول قر اعترف فورا. كنت بالصيد مع اسماعيل. بعتي لي خلف اسماعيل تشوف. حافظوا لجدول الضرب. طيب 6 ب8 شو بيساوي؟ 6 ب8 بابا سمير، 6 ب8 شو بيساوي؟ 48. شفت؟ 48. طيب 6 ب6 شو بيساوي؟ 36. 36، برافو. شفت يا شنتير؟ 36. بسيطة بسيطة. قل لي تشوف. 7 ب8 شو بيساوي؟ بابا سميرة، قلي له لاخوك يا هالبهيم 7 ب8 شو بيساوي؟ والله ما اخذنا جدول السبعة. ما اخذتوا؟ لكن شو قاعدين ما تسوي المدرسة ها؟ الله يعطيك العافية. الله لا يعافيك ولا يسلم فيك مغز ابري ولا بغل. ولك انا كم مرة قايل لك ومنبه عليك تمشي مع الصبي وتعطلوا عن دراسته ها؟ وحق المنتخم الجبة كاني بشوفك ماشي معه تاني مرة تقص اللصيق انا. لو اذا بدك رقبتك بقرفها. حيوان لا يا قلع من هون يلا. هردبشت. تعرف الاخوبي ما هي؟ يلا يا شاطر. خديجة خدي لي هالعصافير من ايده للحيوان وحمسيني لي تقلي. هات اعطيني هالعصافير. هات الهي تقصف العمر. الهي الهي. يا ست خديجة يا ست خديجة رجاء مليون مرة قلت لك لا تعرقلي المهمات يا أخي. شو؟ ما عرقل لك مهماتك؟ تعا تعا قطع لساني، تعا تعا شوفي هالقمعة. انت بتجي بالسنة مرة، شوفي هالقمعة. الله يلعن ابو هالعيشة، الله يلعن ابو هالعيشة. قالت لي شق عداكي، قالت لي شق عداكي. بدي ابصر حالي والله، بدي ابصر حالي، بدي افسخ حالي. الله يلعن ابو هالعيشة، الله يلعن ابو هالعيشة. عجبك هيك؟ الله يجيبك يا طولة البال، الله يجيبك يا طولة البال. أعطيني الشنطة ها. امسك الدواء هذا مثل ما قال لك الدكتور، تاخذ منه 3 مرات باليوم. شرشحة بدي بس ارجع مرة تانية بدك تحفظه لجدول الضرب كله بصم، وبطلت تشخ تحتها. ايه يا بابا لا تعذب لامك ها، دير بالك اخواتك. انتو رايح هلا خذ لن معك شوية هريسي وتنكة كاز لامك. ايه يا حبيبي مع السلامة، مع السلامة. عندك بوظة؟ ايه في. قرب قرب تعال محلات، قرب قرب تعال تعال تذاكر، قرب يكسر يكسر الجميع، قرب تعال محلات، قرب قرب محلات، يكسر يكسر الجميع، قرب تعال تذاكر، قرب قرب محلات، قرب تعال تذاكر، قرب محلات، تعال تذاكر، قرب. 7 بغل ضرب 7 بغل يساوي 49 بغل. Yes yes no. 6 ضرب 7 يساوي 42. Yes yes no. اعطيني تقوس مرة. No. 7 ضرب 7 يساوي 49. Yes yes no. 6 ضرب 7 يساوي 42. Yes yes no. 7 بغل ضرب 7 بغل يساوي 49 بغل. Yes yes no. Yes. Yes yes. No no no. الله ليك ملول عقلك. Good morning يا مو. وضريبي ان شاء الله. شو معناته هالحكي؟ يعني الله يصبحك بالخير. Yes yes. الله لا يسعده لصباحك. اقرا مثل الناس والخلق، اقرا. 6 ضرب 7 يساوي 42. 7 صراصير ضرب 7 صراصير يساوي 49 صرصور. صباح الخير. سعد هالصباح. ولك عيني الله، 6 ضرب 7 يساوي 42، 7 ضرب 7 يساوي 49. Yes yes no. Yes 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 no. Yes yes. سمير تعال حبيبي تعال. حبيبي ما بدك تبطلها لعادة أكل السكر؟ والله ما أنا غسان. غسان غسان والله لا أقرفوا لشبابك. ولك العمى وين رحت؟ احترق قلبي وانا منتظرك. ولك امي ما خلتني اطلع قبل ما اقراها جدول الضرب. ولك الله يلعن ابو جدول الضرب، ما علمك تحفظه؟ لك بقل حفظته، بتقلي لا اقراه احسن ما تنساه. ايه طيب سلمى شو قالت لك؟ والله ما قالت لي شيء. شو يعني هالحكي؟ موافقة ولا ما موافقة؟ شو بيعرفني؟ ليك ولا سلمى لحالها بورق، الله يخليك. ليكون راح مثل هذيك المرة. لا والله هلق راح، أنا شفته. الله يخليك روح قل له إنه إسماعيل مستعد يطوب لك الليمونات وقلبه وروحه كمان. روح روح الله يخليك. طيب روح عندي قلاع. لك آخ آخ. لا يا سيدي بدك تروح. لك إيه اتركني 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 بدفيش بدفيش. بس خلاص ولا يهمك، انا بدي اروح قلة، بس انت خليك عم تنتظرني قدام بيتك مشان ما حيشوفك هون. عجل روح. والله بيك قفل الباب واخذ المفتاح معه وراح الطاحون. بدك شي حبيبي؟ بقلك اسماعيل انه مستعد يطوب لك قلبه وروحه والليمونات اذا بتتجوزي. اسماعيل بجنبك؟ لا عم ينتظرني قدام بيتي. ليك والله انا رح موت هون لوحدي، بدي اشوفك. كيف؟ استناني شوي لقلك. غسان، يا غسان. نعم. ليك أنا رح أعطيك حبل تاخده وبتناولني إياه من الروزبي. بتقول له لاسماعيل لو بطوب لك كل شيء في ليمون بالعالم ما راح تتجوز واحد بخاله كبير. وين رايح؟ راح بدي اقول له. بعدين بتقول له. شحار والله عم ينتظرني. خليه ينتظر، شو صاير عليه؟ يلعن ابو الترينات. بسم الله الرحمن الرحيم. ولك ابني شو مفيقك من هلا؟ يا متركيني بهم ما يفوت نامي منيح. بذمتك مانك عشقان؟ الله يلعن ابو العشق وابو اصحابه. نزلنا من زي يا مو مشان القروض قلت لك اتركيني بهمي فوتي نامي. يا الله يا الله. اخ الله يرحمه لبيك. والقران لو كان عايش ما كان خلاك تتمزرط علي المزرطه. والقران حفظته نعمه. الله يلعن هالخلفي. سلمى، سلمى، طلع الضوء. يا اخي بتقلك منخارك كبير. اسماعيل بشارة بشارة. شو؟ سمعت انهم عم يحكوا انه صاروا عم يعملوا عملية تجميل. شو يعني؟ يعني صار ممكن يصوروك منخارك. ما تضحك علي ما هيك؟ والله ما عم اضحك عليك، انا هيك قال لي استاذ جغرافيا. طيب كيف؟ ما بعرف، بس ليك والله هاي بدها مصاري. من المصاري يا شحارة؟ طيب بيع على الارض. لا عمي، هاي الارض بدي طوبة لسلمى، منيح. اجتني فكرة. شو هي؟ بدي خلي بيي يدفع لك اجرة العملية. ما اشتغل ابوك؟ ايه بده يدفع اجباري عنه. كيف؟ اسمعني منيح، قوص لك منخارك بالبارودة وانت تروح تشتكي علي بالمخفر. وقتها يا سيدنا بدهم يجبروا لبيي ليدفع لك اجرة العملية. عوز بالله منك، لك من وين بتجيب هيك شغلات؟ وحق القرآن فيك جنس العقل. اصطفل، بدك تتجوزها لسلمى؟ والله ما رح تتجوزك طول ما منخارك كبير. ما انا حكينا منخار كبير، منخار كبير. لك يا عمي منخار كبير، منخار كبير، منخار كبير، منخار كبير، منخار كبير. الله يلعن ابو العشق وابو اصحابه. اسكتي ولا بقوصك. الله يرحمه لبيا. الله لا يرحمه، لك هذا منخار بيورثني اياه. وعيب عليك تحكي هالحكي ولك اسماعيل يلي خلقت ربه كل مين بتحبه. لك قديش ما كنت كيسي لما كنت صبي، قديش ما كان منخار بيك كبير. والله وتجوزته الله يرحمه. ايه بالدنيا ما كان في أكوس من روحه. عالياسمر اللو عالياسمراني تعبان يا قلب خيو هواك رماني. يا ابو عيون وسع حطيت بقلبي وجع بعطيك السبع ارواح خيو والعين رسمالي. بييه لوين اخذوا للحبل؟ لازمني بالطاحون. يا مو خير. بتعرفي اني بطلت شخ تحتي؟ شو؟ شو هالحكي؟ والله عن جد؟ اخ يا ربي دخيلك، كيف بدي كيفي؟ لا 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 لا. ايوه تعاكلوا لا تغصوا، ايوه شفافكن من الزفر بيبصوا، ايوه لا تقولوا بيت بو غسان بخيلين، ايوه نستست فيه نصه. اسمعوا له يا ام اسماعيل، يا اسماعيل فضحتينا. وسلمى، طلع تيجي تشربوا عنا قهوة، والله أنا عازمتكن على القهوة الليلة. شو؟ ولك بطلت شيخ تحتك. عن جد يا حي.